الاهلي بيخسر السوبر المصري قدام الزمالك. هنتكلم دلوقتي في 3 نقط، مش هنتكلم في حاجه غيرهم. احنا كنا وحشين النهارده. هنبدا باول نقطه، وان احنا ما لعبناش كوره. فين كورتك يا عم كولر؟ انت عملت ايه؟ عملت ايه طول الماتش؟ يعني انت لعبت ايه طول الماتش اصلا؟ يعني فين الكوره الحلوه اللي احنا ممكن نتفرج عليها؟ يعني فين اللمسه يا عم؟ فين اي حاجه؟ احنا ما شفناش اي حاجه طول الماتش. طول الماتش. يعني هم الشوط الاول كام كوره وخلاص كده. الشوط التاني ما فيش غير كوره واحده بتاعت حسين الشحات من بره المنطقه وما فيش تاني. طب ما طبيعي ان احنا نخسر. انت نازل منيمهم الشوط التاني، اللي هو انتوا دافعوا ولو رحتوا بمرتد هتقعوا خلاص. مش كل مره تسلم الجره. تاني نقطه بقى، يا رب يكون الخطيب كده متكيف. ما عملناش صفقات بمرضي الله. اللعيبه مش قادره تجري.